عارفين ليه العذراء مريم مجروحة في الأيقونة دي؟ زمان قامت حرب على الأيقونات في اليونان وتحديداً في القرن السابع الميلادي، وكان أي صورة أو أيقونة بيلاقوها بيحرقوها على طول. وكان وقتها في أرملة وابنها من عيلة كبيرة من محبتهم في ربنا بنوا كنيسة جنب بيتهم وحطوا فيها أيقونة أمنا العذراء. وفي يوم من الأيام جم الجنود للست الأرملة وكانوا عاوزين ياخدوا الأيقونة، فعرضت عليهم فلوس مقابل يسيبوها ليلة واحدة بس. وبالليل خدت الأرملة وابنها الأيقونة وحطتها في البحر، وكانت حزينة جدا بتعيط. وبعدها رجعوا البيت وهربت ابنها وقعدت هي عشان تواجه الجنود. وفضلت الأيقونة ماشية على وش المية لغاية ما جه يوم كان رهبان دير إيفيرون متجمعين مع بعض، وفجأة شافوا عمود من نار ماشي على المية كان طالع من الأيقونة. وساعتها ظهرت العذراء لراهب اسمه جبرائيل وقالت له حكاية الأيقونة دي وطلبت منه يروح يجيبها. وعلى طول جري الراهب وعمل اللي قالت عليه أمنا العذراء ورجع بيها للدير وقال لباقي الرهبان قصة الأيقونة. وفرح الرهبان ساعتها جدا بالأيقونة وحطوها في الكنيسة جوه الدير. وتاني يوم لما صحيوا الرهبان لقوا الأيقونة مش موجودة في الكنيسة، بس لقيوها بره على باب الدير وأخدوها ودخلوها جوه الكنيسة. وتاني يوم حصل نفس الموضوع واستمر الموضوع ده كام يوم لغاية ما ظهرت العذراء للراهب جبرائيل وقالت له: أنا جاية هنا عشان أحرسكم، مش انتوا اللي تحرسوني. وجري الراهب على رئيس الدير وحكى له اللي شافه. وساعتها الرهبان أخدوا الأيقونة وعملوا لها مقصورة على باب الدير وسموها العذراء حارس البوابة. وفي يوم هجم البربر على الدير ورئيسهم شاف صورة العذراء على البوابة ومكتوب على الصورة العذراء حارسة البوابة، فاستهزأ بيها وقال: انتي بقى اللي حارسة البوابة؟ ده انتي مش قادرة تحرسي نفسك حتى شوفي. وراح ضارب الأيقونة بالسيف. وكانت المفاجأة لما شاف الأيقونة بتنزف، وساعتها اترعب رئيس البربر وإيده اتشلت وأمر كل البربر ينسحبوا من الدير، وطلب من الرهبان إنهم يسامحوه وإنه تاب من النهاردة، ورجعت إيده مرة تانية سليمة. وفعلا اترهبن وبقى واحد من أكبر القديسين اللي موجودين في الدير.